سكرانه، دخلت في واحد ضربتو قتلتو اعتقلني. واصلا والله ما كنعرف الاسم ديالو، كنت كنعرفو غنقولو. اللي قال لك ما بغاش يعتقلني وانا في حاله سكر، ودني 48 ساعة الموطور يمشي للفوريان. انا غدا غنكتب شكاية للوكيل الملك. السلام عليكم خوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ صحة مزيانه؟ الله يشافي جميع المرضى، الله يدير تاويل الخير في هذه البلاد، والله القسم الله يدير تاويل الخير. المهم انا ما بغيتش نهضر وما كنبغيش نهضر، وحاليا من هذا النهار هذا غنبدا نهضر على الحق، ماشي على شي حاجة ماشي هي هذيك. خوتي نهار 23 في شهر 2 درت واحد الكسيده، درت كسيده مع راسي، جاية مكسيريا، جات l'ambulance هزتني نهار 23 في شهر 2. الشهادة طبية فيها شهر ومفتوحه، الراديو خلصت واخا كانت الراميده ديك الساعة، هزوني السبيطار. ما علينا، الغد كنمشي للبيجي اللي عند البحر، accident حفظني الله سبحانه وتعالى، الله خير الحافظين اخوتي. المهم اللي قلبو دير قلبك في الله واستغفر الله وكون مرضي والديك، وما عمرك غتخيب وما عمرك غتخاف، الخوف من الله سبحانه وتعالى. عاش الملك. هي هذيك اخوتي خواتاتي، اللي كيبغي الحق واللي ما كيبغيش الحق الله يهديه. ما علينا، الغد مشيت، قالت لي واحد الضابطه سيري تيجي اسمع السيد اللي مكلف بال accident ديالك. مشيت جيت لقيتو قال لي سيري تجيبي شهادة طبية. مشيت جبت شهادة طبية اللي هي هذه اللي فيها شهر مفتوحة، فيها شهر مفتوحة معته ديال بصح، ركبتي كانوا فيها 3 الركبات، والله القسم اخوتي هي هذيك. كنتسنى فيه، كنتسنى جالسة، كنتسنى بحالي بحال عباد الله. تخرج عندي واحد الضابط ما كنعرفش ليه سميتو، ما كنعرفش ليه كنيتو، كان شايفاه devis وهو كيعرفني، عيط عليا بسميتي. جيت عنده دخلني للبيرو، سد البيرو ويقول لي انا ما بغيتش ندير معاك خايب وانتي كنتي في. انا خوتي ما كنتش سكرانه، لا كنت سكرانه غنقول لكم كنت سكرانه، ولا كنت سكرانه وانت لقيتيني في حاله سكر، خاصني نهود 48 ساعة وخاص الموطور يمشي للفوريان ومن بعد نشوفوا اشنو كاين. هذه الاجراءات اللي كنعرف انا قانونيا، وانا مدوزه من 1997 وانا كنضرب بزاف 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 بزاف. شي حاجة باقي من بعد وغنهضروا عليها خوتي وخواتاتي، اللي قلت لكم اللي فاهم يفهم والقاري يتهجى. هذا هو اللي كاين. بدا كيقول لي انا ما بغيتش نهودك 48 ساعة، انا هادي انا هادي انا هادي انا هادي. والله القسم مع انا ديك الطيحه ولا ديك ال accident اللي درت، هاد اللي من ديالي ضرب في الطيطوار. كيعاود لي الدري راه تقريبا عندي شي 3 شهود ولا 4 كاينين. من بعد لا بغيتو خوتي نحضرهم ليكم ولا طلبتهم في commentaire ولا شي حاجة مرحبا. هادي شهادة الحق، غير واقفين مع 10 قال ديال الليل. يعني انا جاية ما عرفتش كيفاش تلاحيت، هزتني l'ambulance. السيد قال لك ما بغاش يهودني، ما بغاش يعتقلني. شكونك انت سيدي اللي ما تعتقلنيش؟ سكرانه دخلت في واحد ضربتو قتلتو اعتقلني. هذا هو اللي كنعرف انا. انا 3 الكسيد، هذه هي الثالثة دابا اللي كنتظلم فيها، الاخرين بالعصاب اللي فيا، وعندي 3 الاعصاب اخوتي وخواتاتي. هاني كلشي عادي، الشفاء من عند الله سبحانه وتعالى. وشركت هذاك الشيء كامل، شركت الراديوات، شركت الشهادة الطبية، شركت باش تقول لي سيري ديري شهادة طبية وجي نتصنتو لك، ونمشي ندير شهادة طبية ونتصنت ما عرفتينيش انايا ما خداماش. مشيت تسلفت وتكلفت ودرت شهادة طبية ومشيت تصورت ومشيت شريت antibiotique، شريت هادي الدواء، خاصك l'écran، خاصك ديال cicatriseur، خاصك هادي خاصك هادي. في الاخر تنقز وتقول لي انا ما بغيتش نهودك 48 ساعة. انا غدا غنكتب شكاية للوكيل الملك. وغنقدم ليه هادشي كامل. ماشي قضية تعطلت، قضية هاد الضربة بقات مأثره ليا في راسي، حيت لا يعلم بالغيب الا الله سبحانه وتعالى. بقيت راه تكيت بحال نازل عليا بلوكه على راسي، شهر وانا غيبوبة مع راسي، والسبيطار ممنوع عليه يخرجني، اللي كيقولوا اكبر مستشفى في افريقيا عباد الله، ممنوع يخرجوني وما عطاتنيش الورقة ديال الدواء. درت الراديو ديال الرجل، يعني شوفي يا خوتي عندك الرميد وخلصتي. شوفي راه كانوا ثلاثة الركبات، ماشي دابا راه شوية الحمد لله، الحمد لله كندير l'attention بقدرة الله سبحانه وتعالى، الشفاء من عند الله سبحانه وتعالى، شوية السباحة وإلا نزرع الكتان، بنادم شوية يتحرك وصافي، باش الله سبحانه وتعالى تا هو ذكري يذكرك، فهمتيني؟ هذا هو اللي كاين. انا كنطلب من هذا السيد هذا اللي شد ال dossier ديالي وما عرفت شنو داير فيه ولا ما عرفت شنو قال ليه راسو، انا كنطلب من المسؤولين اللي هما مسؤولين ولاد الناس ومربين تربيه حسنه وكيخافوا من الله سبحانه وتعالى. هادشي راه ما دايمش، وراه بزاف هادشي، بزاف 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 لواحد الدرجة راه ما كتصورش. راه انا غدا شي سيمانه هادي جيت للجرف، راه بنادم راه تشتت، راه تشتت عباد الله، والغبير الظاهر ما كيبانش، ما كتبان لك لا طوموبيل لا شنو طرا لا شنو تفعل. احنا ماشي موضوعنا هذا، وبزاف وعندي بزاف الحوايج اخرين بالحجاج وبالتصاور وب carte mémoire ات وبزاف الحوايج. دابا انا كندوي على حقي. هاد السيد هذا اللي قال لك ما بغاش يعتقلني وانا في حاله سكر، راه لا يمكن ولا يعقل. انا في حاله سكر هودني 48 ساعة الموطور يمشي للفوريان، هذا هو اللي كنعرف. ولا دفع ليا ال dossier ديالي، ولا دفع ليا ال dossier ديالي. هادو ما تصنتوش ليا خوتي خواتاتي، ما تصنتوش ليا نهائيا. هذا هو اللي بغيت نقول لكم. نهار 23 في شهر 2 ال PJ اللي عند البحر، الضابط ما عقلتش لي على سميتو ولا على كنيتو، هو كيعرفني وانا ما كنعرفوش، ما بغيتش هذا. انا ما كنتش سكران اخوتي، لا داعي الاسم ديالو، واصلا والله ما كنعرف الاسم ديالو، كون كنت كنعرفو غنقولو، لحقاش حق كما كيقول العين بالعين والسن بالسن والباضي اظلم. هاد السيد ظلمني، هاد السيد تعدى عليا وقال لي راه عندي وليد مريض، راه ما غنسمحش ليك لا دنيا لا اخره. عندك تصحابني من هذوك الناس ومن هذوك الدراري والدريات اللي كيسميو هذيك البيبيه. شنو هي الرسالة اللي تبغي توصل؟ الرسالة اللي بغيت نوصل لخوتي وخواتاتي، ما تبقاوش تكسيريو باي موطور، بيكالا، موطور 96، سبيريت، ديتي، كوازاكي، فهمتيني؟ دوزنا كلشي الحمد لله وما دوزنا والو في نفس الوقت. الصحة هي كلشي اخوتي، فهمتيني؟ الحمد لله باقا عندنا صحتنا، ربنا ولك الحمد. غير حشومه هادشي هذا اللي كتشوف منين شرطه قضائية كتشوفك. اي انا دخلت في التطوار، التطوار راني كان راه حنا مع البلدية، راه مخلصة l'assurance ديالي ومخلصه البلاكه ديالي. راه ما يمكنش هادشي، راه خرجان العقل هادشي. سير دير licence، سير هنا، هبط هنا، دير فوتوكوبي، طلع هنا، هبط هنا، سير هنا، سير جي لهي، سير نتسناو البر الشيخ ونتلاحو قنيبيله نتفرقعوا ولا شنو هو هادشي؟ ما ندفعوش لك المحضر ديالك، ما تصنتوش ليا نهائيا. شنو الطلب اللي كتبغي تطلبي من المسؤولين الكبار؟ المسؤولين الكبار كنطلب منكم الله يجازيكم بخير، تظلمنا بزاف. انا كندوي على راسي، تظلمت بزاف، ما كنخاف من حتى شي واحد وما كنخاف من حتى شي وحده، الخوف من الله سبحانه وتعالى. وما بقيتش كندير حتى شي حاجة، بعدت من المشاكل على قبل الوالدين، والله يسمح لينا من الوالدين، وبالاخص الله يسمح ليا من مهمتي بزاف، ما الكفيله حتى الربع في ظفري ولا الربع في مرات تموي بزاف. ولكن ذنوبي على هذوك الناس، ذنوبي على هذوك الناس، ما حيت كتساطحوا. زعما شفت شي كسيد راه حسبي الله ونعم الوكيل ولا حول ولا قوة الا بالله العلي العظيم. كاين اللي ما لقاش التحت ديالو، كاين اللي ما لقاش مسكين مات وخلى هو اللي عنده ميمتو، كاين. راه الله يسمح لنا من الوالدين، راه الام كيكون عندها. الطلب ديالي بغيت حقي من هذا السيد هذا، وغدا ثاني غندير شكاية الوكيل الملك وشكايه الوكيل العام. بغيتي غير يتصنت ليك باش يدير لك المحضر ديالك؟ المحضر ديالي انا كيقول لي سكرانه وما بغيتش نهودك. علاش ما بغيتش تهودني؟ انا ما سكراناش اخوتي، كون كنت سكرانه غنقول سكرانه، عافى الله عما سلف. كان وكنتو دابا حنا راه الحمد لله راه عندنا وليداتنا مشاكل اللي واقعين فيها صعيبة بزاف والله. ما كنطلبوا حتى واحد، حنا كنطلبوا الله، حنا كلنا فقراء، الغني هو الله. غير باش هاد السيد يقول لي انا ما بغيتش نهودك على حاله سكر، لا هودني، هودني حاله سكر، هودني والموتور مشي للفوريان وعطيني حقي، وعطيني حقي. انا نتابعك حتى غدا قدام الله. السلام عليكم اخوتي.